بلا شك سمعتي على الخدمة en ligne، سمعتي على الخلصة الشهريه، وسمعتي انك غتصبحي مقاوله ذاتية من دارك، وهادشي كامل غير بالتليفون، ومازال ما صدقتيش. واخا، شوفي التجارب الناس اللي معايا، وإلا اقتنعتي مرحبا بك. السلام عليكم، معكم فاطمة الزهراوي، مديره في شركة اوريفلام. من قلب المنزل ديالي وفقط من الهاتف ديالي قدرت نولي مقاوله ذاتيه، وفي نفس الوقت ولا عندي الحساب البنكي ديالي، ولا عندي salaire كيفوت 5000 درهم، اضافه للسفريات داخل وخارج المغرب. هادشي كامل كنخدمو بالاونلاين من التليفون، ما كنديبلاصاو حتى شي بلاصه. بغيتي ندربوك على كيفية العمل؟ مرحبا بك في الفريق ديال عزيزه القرع. السلام عليكم، معكم مليكة الجوابري، مديرة ذهبية مع شركة اوريفلام. اسمحوا لي ما بنتش لكم، ولكن انا واحدة من مئات النساء اللي رجالهم ما كيخليوهمش يبانوا، ما كيخليوهمش يخرجوا يخدموا على برا، ولكن الله سبحانه وتعالى لقاني بهذه الفرصة اللي كانت النور والضوء اللي غير لي حياتي من انسانه جالسة في الدار الى مقاوله وعندي مدخول كبير بزاف. بلا ما ترددي، هدفنا هو نهضوا بالمراة المغربية اللي كتستحق تكون عندها استقلالية ماديه. حنا كنمدوا لك يدينا، شدي فينا، نوصلوا كيف ما وصلنا، ونوريك كيفاش تخدمي بطريقة صحيحه.